السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نكمل فيه ان شاء الله لي زيبيزود ديال ليكونوميتري 2 اللي كتعلق بلا ريغريسيون لينيير مولتيبل. حنا في ليبيزود نيميرو 5. في ليبيزود باش غندير ان رابيل في ليبيزود نيميرو 4 بديت نديمونطري ولا بديت نشوف الطريقه باش كنديمونطريو بلي ان استيماتور بيتا شابو est un estimateur bleu هي best linear unbiased estimator بالانجلي. هاد الكلمات هادو دونك بينت جوج الحوايج. بينت الكونديسيون الاول اللي هو لا لينياريتي راه كاين في ليبيزود نيميرو 4، والكونديسيون الثاني اللي هو سون بيي ليستيماتور اي سون بيي c'est-à-dire انا ليستيماتور ليسبيرونس بيتا شابو كتساوي بيتا. هاد الحوايج راه بينتهم واللي ما شافهم يشوفهم في ليبيزود نيميرو 4. في هاد لابارتي هادي في هاد لا فيديو غادي نشوف لا كاليتي دو كونفيرجونس دو ليستيماتور بيتا شابو. غادي نشوف واش لا فاريونس ديال هاد بيتا شابو اللي هي هاد الفيكتور ديال لي بيتا اللي عندي واش هاد الفاريونس ديالو الي كونفيرجون ولا الي كونفيرجونت ولا لا. دونك بروميير شوز اللي خصنا نعرفو بلي لا فاريونس ديال واحد مثلا x كتساوي ليسبيرونس دو كوا دو x موان ليسبيرونس دو x على بويسونس كار. دونك هذا هو لا فاريونس ديال c'est-à-dire la distance ou la moyenne des distances entre les observations et la moyenne des observations à la puissance carrée. Donc avec la moyenne هو la variance. Donc حنا بالنسبه لنا هنايا حاله خاصه لان خدامين ما خدامينش في دي النومبر اللي هي الاعداد مثلا الاعداد الحقيقيه ولا المهم دي سكالير. حنا خدامين هنايا في دي فيكتور سكو في انه غيكون لو تريتمون شويه مختلف. داكشي علاش خصكم تردوا البال بزاف لهاد الحاجه هادي. دونك غادي نبدا. لا بروميير دي شوز غير خصني نعرف بلي لا فاريونس دو بيتا شابو في هاد الحاله ديالي كتساوي ليسبيرونس دو كوا. دونك قلنا هي ليسبيرونس دو بيتا شابو موان ليسبيرونس دو بيتا شابو. ما غاديش ندير على بويسونس 2 دونك فوا بيتا شابو moins l'espérance de بيتا شابو هادي غادي ندير ليها ترانسبوزي باش يمكن ليا هاد جوج هادو ندير ليهم لا ملتيبليكاسيون. لان في لي ماتريس ملي كنبغي ندير لا ملتيبليكاسيون ديال لي فيكتور ولا ديال لي ماتريس خص لو نومبر ديال لي كولون ديال الاولى يساوي النومبر ديال اللين الثانيه. داكشي علاش كنديروا هاد ترانسبوزي. داكور متفقين. ملي غادي نديرو دونك غادي نزيد ملي غادي نديرو هاد لي ملتيبليكاسيون بيان سور كنعرفوا بلي بيتا شابو موان ليسبيرونس دو بيتا شابو هي بيتا شابو موان بيتا. علاش درت هادي؟ لان كنعرف بان شفنا في الفيديو السابق بان ليسبيرونس دو بيتا شابو كتساوي بيتا. l'espérance de bêta chapeau كتساوي بيتا. دونك فوالا. دونك حنا هنايا بيتا شابو موان بيتا. دونك غيولي عندي هنايا لا فاريونس تبعوا معايا مزيان نرجع لكم في هاد لا بارتي. لا فاريونس دو بيتا شابو غتساوي بيتا شابو غتساوي ليسبيرونس ديال بيتا شابو موان بيتا fois bêta chapeau moins bêta, bien sûr, transposé. D'accord? Donc, on a le faux. Nous allons dire la multiplication. On dit attention. Fais attention. On dit bêta chapeau ou on dit bêta. On a bêta chapeau ou on dit bêta. Chaque fois, il y a de la variance. Qu'est-ce que c'est? Une matrice, bien sûr. الاولانيه غتعطيني هنايا بيتا 1 شابو
وهنا بيتا 1 شابو ولا بيتا 0 بيتا 0 بيتا 1 هنايا وبيتا 1 هنايا. ملي غادي نضربهم غتعطيني ليسبيرونس. باش نبين لكم كيفاش غيكون هادشي، بحال غتكون عندنا هنايا كتساوي ليسبيرونس دو كوا هنايا بيتا 1 شابو موان بيتا 1 بيتا 2 شابو moins bêta 2, bêta 3 chapeau jusqu'à bêta chapeau K moins bêta K fois هادو غيكونوا هك bêta 1 chapeau moins bêta 1 bêta 2 chapeau moins bêta 2 jusqu'à bêta K chapeau moins bêta K. Donc bien sûr donc شحال غتعطيني هادي في لا لين الاول. دونك في لا لين الاول غنضرب بيتا 1 بيتا 2 غنضربها في هادي بيتا 1 غنضربها في هادي هادشي كامل غنستفو في لا لين الاول. دونك غتولي عندي كتساوي ليسبيرونس دو بيتا 1 شابو موان بيتا 1 à la puissance 2. Donc هنايا ندير هوب l'espérance de bêta 1 chapeau moins bêta 1 fois bêta 2 chapeau moins bêta 2. Ainsi de suite. يعني كنضرب غنرجع هنايا نرجع هنايا يعني باش تفهموا مزيان غنضرب هاد بيتا 1 غنضربو في هاد في بيتا 1 شابو موان بيتا 1 غنضربو في بيتا 1 شابو موان بيتا 1 بيتا 1 شابو موان بيتا 1 غنضربو في بيتا 2 موان بيتا 2 شابو موان بيتا 2 جوسكا لا فين. داكور وغنرجع عاوتاني نفس الشيء بالنسبه لبيتا 2 غتولي تعطيني هنايا بيتا 2 موان بيتا 1 بيتا 2 شابو موان بيتا 2 فوا بيتا 2 بيتا 1 حيت انا غنضرب في بيتا 1 موان بيتا 1 شابو. غنجي لهاد الدياغونال هذا هنايا غتولي عندي هنايا بيتا 2 موان بيتا 1 بيتا 2 شابو موان بيتا 2 لا بويسونس 2 انسي سويت. دونك نفس الشيء هنايا غيكون عندي واحد دياغونال غيكون عندي واحد دياغونال كتساوي هاد ليسبيرونس غندخلو كامل لهادو باردون هنايا دخل ليسبيرونس من هنايا باقي ما خصني ندخلو هاد ليسبيرونس غندخلو عندهم كامل هاد ليسبيرونس غندخل عندهم كامل غيولي عندي هنا ليسبيرونس 2 بيتا 1 chapeau moins bêta 1 à la puissance 2, l'espérance de bêta 1 chapeau moins bêta 1, bêta 2 chapeau moins bêta 2, ainsi de suite. Donc l'espérance de l'hadi, bêta 1 moins bêta 1, chapeau moins bêta 1, bêta 2 moins bêta 2, bêta 2 اللي كيهمنا هما هادو اللي كاينين في الدياغونال 2 à la puissance 2 ainsi de suite. هادو اللي كاينين في الدياغونال هما اللي كيهمونا هادو اللي كاينين في الدياغونال هما اللي كيهمونا. دونك ملي كنشوف هذا اشنا هي هادي ليسبيرونس ديال بيتا 1 شابو موان بيتا 1 هي كتساوي هذه هي لا فاريونس دو بيتا 1 شابو. دونك ملي كيكون عندنا بيتا 1 مع بيتا 2 يعني بحال كان كوازيوم هذه كتسمى covariance de bêta 1 bêta 2. D'accord? Ainsi de suite. Covariance de bêta 1 مع بيتا 3 حتى نوصل لبيتا ك. غنجي عاوتاني هنايا غنجي للسطر الثاني غندير هنايا كوفاريونس بين بيتا 2 مع بيتا 1 راه بحال هادي هنا الفاريونس دو بيتا 2 شابو بيان سور هادشي راه شابو بيان سور. داكور شابو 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 هنايا 2 حيت علاش حيت هادي هي ليسبيرونس دو بيتا 2 شابو موان بيتا 2 لا بويسونس 2 دونك هي الفاريونس دو بيتا 2. غنمشيو بهذا الشكل هذا حتى نوصلوا للفاريونس دو بيتا شابو ك والاخرين غيكونوا فيهم لي كوفاريونس يعني اللي مختلفين في الدياغونال كيكونوا لي فاريونس وفي الاخر كيكونوا
les covariances. Donc هادشي علاش كنسميوها هاد لا ماتريس هادي كنسميوها ماتريس ديفاريونس كوفاريونس. دونك غادي نشوفوا دابا كيفاش كنحسبوا هاد لا ماتريس هادي bien sûr en utilisant les formules ديال l'espérance ou les formules ديال la variance ديال les erreurs. La variance ديال les erreurs اللي هي اللي شفنا في la régression simple اللي هي l'écart type ديال les epsilons chapeau ou bien estimé. Donc كنعرفوا بلي دونك هاد لا ماتريس دونك هاد لا ماتريس غادي نسميوها اوميغا دو بيتا شابو. دونك غادي نجيو كنعرفوا بلي لا ماتريس دونك اوميغا ديال لي بيتا شابو كتساوي قلنا ليسبيرونس دو بيتا شابو موان بيتا دونك فوا بيتا شابو موان بيتا ترونسبوزي بيان سور. ترونسبوزي هنايا لان حنا خدامين في لي ماتريس. دونك كنعرفوا بلي بيتا شابو دونك كنعرفوا بلي بيتا شابو شفنا هادشي في الفيديو الفايت كتساوي بيتا بلس اكس تي اكس على بويسونس موان 1 اكس ترونسبوزي فوا ايبسيلون ولا فوا يو ولا على حسب واش كتسميو نتوما. ايبسيلون هي لا فاريونس ديال لي هي لي فيكتور ديال لي زيرور. هادي اللي ما عارفش منين جبناها غيرجع الفيديو رقم الابيزود رقم 4 وغادي يلقاها. دونك بمعنى ان بيتا شابو موان بيتا غتساوي لنا اكس تي اكس على بويسونس موان 1 اكس ترونسبوزي في ايبسيلون. داكوغ دونك غادي نعوض هنايا بجوجهم غادي نعوض فيهم. دونك نعوض هنايا بيتا شابو موان بيتا بالقيمه ديالها حتى هنا نفس الشيء. دونك غتولي عندي نرجع بكحل تولي عندي لا ماتريس ديال لي فاريونس كوفاريونس غتولي عندي هي ليسبيرونس دونك بيتا شابو موان بيتا هي اكس تي فوا اكس على بويسونس موان 1 فوا اكس على بويسونس موان 1 اكسبوزون اكس تي ايبسيلون فوا بيان سور غادي نضرب هاد العمليه هادي فوا اكس تي هادشي كامل اكس تي نفس العمليه نفس الريزولتا اكس على بويسونس موان 1 اكس تي ايبسيلون. غير هادي غندير ليها خصني ندير ليها ترونسبوزي. هادي خصني ندير ليها ترونسبوزي. كندير ترونسبوزي خصني نرد البال شحال من حاجه. دونك غتساوي لنا عطينا دونك هي ليسبيرونس دو اكس تي فوا اكس على بويسونس موان 1 اكس تي ايبسيلون. دونك ملي كندير ترونسبوزي هادي عندي ملتيبليكاسيون كنسبق هادي الاولانيه كندير لهم كاملين ترونسبوزي كنسبق بعدا الاخيره هي الاولى كتجي هي الاولى. داكوغ دونك ايبسيلون تي غتولي هي ايبسيلون ترونسبوزي. هادي هي اللي غتجي الاولى غادي نبدل اللون باش يبان لكم. هادي اللي غتجي الاولى تبع هادي هادشي اللي كاين هنايا دائما في اطار لو ترونسبوزي. داكوغ دونك دائما في اطار لو ترونسبوزي اللي عندنا. دونك غادي نرجع دونك هنايا اكس ترونسبوزي غندير ليها ترونسبوزي غتبقى اكس و بيان سور غادي نبقى هادي هنا اكس ترونسبوزي هي اكس وهادي لانفيرس اكس تي فوا اكس على بويسونس موان 1 غتبقى هي. دونك غادي نسد القوس ديالي. دونك مادام ليسبيرونس هنايا دونك غادي يدخل عند هاد الجوج هادو الاخرين غادي نعتبرهم دي كونستونط. داكوغ الاخرين غادي نعتبرهم دي كونستونط. دونك غتولي عندي شحال غتولي عندي كتساوي اكس تي اكس على بويسونس que la puissance moins 1 xt, d'accord, l'espérance de yt, donc l'espérance va être là, fois bien sûr x fois xt fois x à la puissance moins 1, d'accord, donc elle dit c'est bon, donc d'abord غادي يبقى ليا غنجي هنايا غيبقى ليا l'espérance de y transposé اللي غادي نسميوها هما
بحال قلتي l'espérance de y carré. Donc il y a l'espérance. Donc l'espérance de y carré, il y a l'espérance normalement y moins l'espérance de y de la puissance carrée. مادام هذا كيساوي 0 دونك اللي كتساوي لنا هذه variance de y. Donc نفس الشيء حتى هنايا غتساوي لنا la variance de y bien sûr fois i اللي هي la matrice identité. D'accord. Donc غتولي عندي هذه غادي نجي نعوضها. دونك لا ماتريس بيتا شابو غتساوي ليا دونك هي هادشي اللي خرج ليا هنايا فوا اي فوا داكشي اللي بقى ليا. دونك هذه غنحيدها رجعتها لقدام هنايا الاول غيبقاو ليا هادي مع هادي. دونك غنضربهم دونك غتبقى ليا اكس تي فوا اكس على بويسونس موان 1 fois x transposé fois x fois xt x à la puissance moins 1. دونك كنعرفوا بلي هادي الا ضربتها في الانفيرس هادي xt هذا هي الانفيرس ديالها فاش كنضربهم بجوج كيعطيوني لا ماتريس ايدونتيتي. دونك كتبقى ليا دو بيتا شابو كتبقى ليا لا ماتريس ايدونتيتي في هادي في هاد لا ماتريس بحال كنضرب في واحد. دونك غتبقى ليا ماتريس دونك غتبقى ليا فوا اكس تي فوا اكس على لا بويسونس موان 1. دونك دابا خرجنا لهادي. دونك دابا غادي يخصني نحسب هادي ما كنعرفهاش. دونك خصني استيميها نعطي قيمه مقربه باش ممكن ليا نحسب ولا نتيستي. كنعرفوا فاش درنا لا ريغريسيون سامبل اشنو كنديروا دي زيبسيلون شابو او كاري هي شحال هي لا سوم دو اي كاري sur quoi sur n moins 2. هاد دو هادي هي النومبر ديال لي بارامتر اللي عندي الفا وبيتا. دونك في هاد الحاله عندي انا مثلا ك بارامتر دونك غتولي عندي في هاد الحاله ولكن هاد المره ما غاديش ندير او اي كاري. علاش؟ لان عندي لي ماتريس هنايا. دونك اشنو غادي تولي عندي في هاد الحاله هادي غتولي عندي كتساوي او فوا ولا ايبسيلون فوا او ترانسبوزي على ان موان ك. داكوغ. دونك هي هادي. دونك غادي نجي ندير لا فالور استيمي دو اوميغا هي او فوا او ترانسبوزي سور ان موان ك فوا اكس تي فوا اكس على بويسونس موان 1. هذه هي لا فورميل اللي مهمه بزاف اللي خصكم تعرفوها في هادشي كامل. المهم غير حنا درنا لكم ديمونستراسيون باش تعرفوا من الحوايج منين جاو. هذه هي الحاجه اللي خصكم تعرفوا مزيان كيفاش كنستعملوها ومنين جات وان سوسوي. داكوغ. دونك قلنا هاد كا هو النومبر ديال لي بارامتر اللي عندي مثلا بيتا 0 بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3. دونك عندي 4 بارامتر مثلا بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3 بيتا 4 عندي 4 بارامتر. داكوغ. خصنا نعرفوا غير منين بدينا باش نحسبوا ماشي بالضروره خصنا نعرفوا نديروا نحسبوا نشوفوا غير 3 في الاخر. راه خصنا نعرفوا الا بدينا من بيتا 0 راه بيتا 0 حتى بيتا 3 راه عندنا 4 ديال لي بارامتر تمايا. بيان سور هادشي كامل راه غادي نشوفوا دي زيكزامبل باش نحسبوا ولا دي زيكزامبل باش نعرفوا كيفاش نحسبوا هاد لا ماتريس هادي ولا ليستيماسيون ديال هاد لا ماتريس ديال لي فاريونس كوفاريونس. الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه كومونتيو الناس اللي كتعرفوا بارطاجيوه في لي جروب اللي كتعرفوا باش تعم الاستفاده خصوصا في هاد الظرفيه الصعيبه. والسلام عليكم.